يعني تفضل الان، يعني تفضل سيد علاء وياي انت، تفضل، يعني تفضل، يعني هسه احنا، تفضل بالله عليك، يعني في حظر تجوال وتفضل. نعم زميلي العزيز، انني ارى، نعم، يعني تفضل، خلي نشوف عزيزي المشاهد، تفضل شارع القائد، تفضل، يعني هذا للتاريخ. القائد اليوم حزين يبكي، يعني هذا الشارع كان روجه طق روجه من كثر الزحامات. شوف الوقت، التعداد السكاني سوى بيه. تفضل شوف الحظر، يعني تفضل صديقي الاعلامي، هذا شارع القائد، مدينة الحيانية، يصير بيه هيك؟ ما يصير. شوف، تفضل شوف المحطة، الذبان يقاقي بيها ولا واحد جاي. وشوفوا العامل خطية مطلعينه. طبعا اطالب الجهات المعنية، اطالب ابو المحطة ان يخلي سبيل العامل، يخليه يروح لاهله. وهذا ابو الغاز طالع لي وحاط التجوال. هذا اني.